ترى بس الله الصاحب. شوفوا هذول الناس ايش قد اعزاء بالدنيا، والله شوف هذا الانسان ايش قد عزيز عند اهله وناسه، بكل بساطة يخلوه بالقبر ويدفنوه ويرجعون، خلاص انتهت قصته، راح. ظل وياه ياهو؟ والله حتى مو عمله، ظل ويا الله. والله اذا ظل على عمله حتى عمله ما يخلصه، ما حد يخلصه، بس الله الصاحب. شوف هذا العمل، اذا على العمل نفسه، ما وين عملي انا؟ حياتي ثلث نوم، ثلث مشاغل، ثلث اكل، ثلث، ويني اني؟ بس عندي شيء حلو، يحبني. هاي هي بس، هاي اللي تريح القلب. مو انا احبه، انا لو احبه ما عصيته، بس الحلال بالسالفة هو يحبني. شوف اخواني، شوف انتم وياي لو مو وياي؟ الاعظم من عملي هو عملي بيشكل. وانا شنو عملي؟ شو مسوي لاني؟ هسه لو اجيب كل عملي اخليه بميزان واخلي بس نعمه البصر بميزان، ما يفيد عملي بيشكله. حالات السالفة بيه هو الجميل، الحلا بيه، الجمال بيه، هو جميل.